السلام عليكم، طابت اوقاتكم بكل خير. وصفة اليوم مختلفة بزاف على كل اللي تنقدم في القناة، وهي عبارة عن محلول او مشروب او سيرو اللي تعالج مشاكل الحلق والصدر، ولا سيما اننا في هذا الوقت اللي كاين نزلات برد عند بزاف تاع الناس. وهذه الوصفة مهمة حتى لمشاكل الجهاز الهضمي، خصوصا البكتيريا العنقودية. ونتمنى تتبعوا معايا الخطوات باش تجيكم ناجحة، ونتمنى تخليوا لي الرأي ديالكم في التعاليق بعد ما تجربوا ان شاء الله.